سلام سلام. غادي نوجد معكم حريشات بالزرارع كيجيو غزالين، جربوهم بهذه الطريقة وما غاديش تندموا عليهم. خديت كيلو لاروب ديال السميده، نتوما خذوا العبار اللي بغيتو، القياس اللي بغيتو. ضفت شوية ديال الملحة، خميره ديال الحلويات، راس معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، وخلطت المكونات. من بعد غادي نضيف معلقه كبيرة ديال العسل اولا السكر، وغادي نضيف زيت الزيتون باش نبسبس السميده ديالي مزيان ونلبسها مزيان بالعسل والزيت. صافي، هنا من بعد ما لبست السميده ديالي بزيت الزيتون غادي نضيف واحد الكاس ديال الحليب، والباقي غادي نكملو بالماء. كيف ما كتعرفوا الحرشه ما كتبغيش انكم تعجنوها، غادي غير نخلطها غير بالصبع كيف ما كتشوفوا على هاد الطريقة هذه، وغادي نخليها حتى تشرب ليا مزيان، نخليها ترتاح واحد شوية، وغادي نبدا نشكل في الحريشات ديالي. من بعد هنا غادي ناخذ الزريعه كيف ما كتشوفوا، من بعد ما حمرتها نص تحميره، وغادي نخلطها في الحرشه ديالي كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذه. ما نحاولوش نعجنوا الحرشه باش ما تجيناش معجنه. صافي، هنا بديت كنشكل الحريشات وكنطيب فيهم، والنتيجة هي هذه. بسلامه.